مرحبا بكم مرة أخرى اليوم مع شركة Avionav. شهرين التاني كنا مع الشركة هذه وين ورينا أول طائرة هليكوبتر خفيفة اللي صنعتها Avionav. على خاطر Avionav ناس يخدموا على رواحهم، اليوم يكشفوا على منتوجهم جديد وهي طائرة مسيرة كبيرة الحجم U Storm. الطائرة هذه تم تصنيعها من قبل شركة Avionav بشكل كامل، التصميم تونسي والتصنيع تم في المصنع تاع شركة Avionav في مساكن. وتوا معنا سي فؤاد الكامل مرة أخرى باش يحكي لنا على الطائرة هذه، شنو الخصائص نتاعها وشنو أهم ميزاتها. أهم ميزتها أنها منبثقة من عشرات السنوات من الخبرة في تصنيع الطائرات. خلانا يعني نجم نقدموا لتونس طائرة بدون طيار، ميزات خاصة جدا يعني وترتقي للعالمية وتنافس الطائرات الأخرى العالمية. تنجم تطير حتى 20 ساعة متواصلة، تعمل 4000 كيلومتر متواصلين ليل ونهار. هذا يخلي الطيارة نتاعنا تنجم تهز 300 كيلوغرام، من 250 كيلوغرام الى 300 كيلوغرام. تنجم تركب فيها كاميرات تصوير، LiDAR، رادارات، تركب فيها يعني الرش فلاحي، يعني les produits تاع الرش فلاحي، مراقبة الحرائق، برشا استعمالات عند الطائرة نتاعنا هذه اللي تسمى متميزة جدا جدا كي قارنوها بنظيراتها في العالم. مرة أخرى كل التشجيع للعمل هدايا يستحقوا كل الشكر، خاصة أنه نأكدوا أنه راهو احنا في تونس اليوم ما عندناش écosystème لتصنيع الطائرات بدون طيار. donc اللي عملته Avionav في الظرف هذايا في غياب منظومة وتجارب سابقه يتسمى عمل كبير وكبير جدا يستحق الدعم والتشجيع والاشاده.